السلام عليكم ورحمة الله متتبعين قناة كارومات، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد لا فيديو هادي غادي تكون كونساكري باش نجاوبوا على واحد لا كيستيون. هاد لا كيستيون هي كوم سويفون. الوغ كيعطيونا واحد لا فامي وتيقولوا لينا بيان سور في الجبر. غادي نديرو هادشي اللي غادي نديرو في الجبر بيان سور. دونك غادي يعطيونا واحد لا فامي وغادي يقولوا لينا واش هذيك لا فامي واش كتمثل ليا اون باز. دونك هادشي اللي غادي نجاوبوا عليه في هاد لا فيديو هادي. دونك غادي نعطيو واحد كيلكو زيكزامبل وغادي نجاوبوا عليهم وغادي نفهموا منهم مزيان هاد القضيه هادي. اذا لا كيستيون هي هادي: لي فامي سويفونت سونتيل دي باز دو او. دونك اشنو تيعطيونا في هذا السؤال هذا؟ تيعطيونا ليسباس فيكتوريال اللي غنخدموا فيه وتيعطيونا دي فيكتور. هاد لي فيكتور بيان سور كاينين في هاد ليسباس فيكتوريال كما كتشوفوا عند هادو كومبوزونت وحتى هادي عند هادو كومبوزونت، وهنايا عندنا ار كاري. دونك ار كاري هنا دو كومبوزونت. فوالا مزيان. دونك غادي نشوفوا دابا هادي واش كتمثل ليا واحد هاد لا فامي هادي. بيان سور شنو هي لا فامي؟ هي هاد في و دبليو في هادي اللي هاد لي دو فيكتور هما اللي كيشكلوا لينا اون فامي. دونك غادي نشوفوا حنايا هاد لا فامي واش كتمثل ليا اون باز ديال هاد ار كاري. الوغ بيان سور الطريقه اللي كنديرو هي نديرو لو ديتيرمينون، نحسبو لو ديتيرمينون ديال هادو. الوغ غادي نحسب دابا لو ديتيرمينون. الوغ هنايا اش كنديرو؟ كنحسبوا لو ديتيرمينون. اشنو كنديرو في هاد لو ديتيرمينون هذا؟ اون دونك دائما هاد لا ميثود هي اللي ديروها. حسبوا دائما لو ديتيرمينون، راه ساهل. دونك كتشدوا لي كومبوزونط ديال الفيكتور الاولانيه، يا اما تشدوا هادي يا اما باللي بديتو ماشي مشكل كتشدوا هاد في هادي. دونك انا شديت في دونك 2 موان 1، يعني حطيت 2 موان 1، وهنايا دبليو في 3 4. دونك كتحطوهم هكا لي كومبوزونط كتحطوهم هكا. دونك كنحسبوا لو ديتيرمينون عادي. دونك 2 فوا 4 موان 3 فوا موان 1 كتحسبوا هادي كتعطيكم 11. دونك 11 ديفيرون دو زيرو. دائما الا لقيتو لو ديتيرمينون ديال واحد دو فيكتور ديفيرون دو زيرو اوتوماتيكمون هاديك لا فامي راها ليبر. دونك هنايا ايت اون باز. دونك كنحسبوا هاد لو ديتيرمينون هذا لقيناه تيكال هاد 11 ديفيرون دو زيرو. دونك هاد لي دو فيكتور كيشكلوا لينا اون باز. الوغ هنايا في دبليو في ايت اون باز دو ار كاري. دونك بهاد لا ميثود هادي باش كتحسبوا باش كتاكدوا من لا باز. دونك هادشي اللي غادي ندير اوتر اكزامبل. دونك غير هنايا واحد القضيه. دونك دائما باش تكون عندنا باز، باش تكون عندنا واحد لا فامي باش تشكل لينا اون باز، خاص تكون خاص تكون جينيراتريس وتكون ليبر. دونك حنا هنايا الكونديسيون ديالاش الكونديسيون ديال انها تكون جينيراتريس سيبوزيناه انه محقق. فوالا. دونك لا كونديسيون ديال جينيراتريس يعني كتكتب على سو فورم ديال واحد الفيكت. فوالا. دونك هاد في دبليو في كيتكتبوا سو فورم ديال واحد الفيكت. دونك فوالا. وبالنسبه للكونديسيون ديال ليبر كنحسبوا كنتاكدوا بها بهاد لو ديتيرمينون. دونك حسبنا لو ديتيرمينون لقيناه ديفيرون دو زيرو. دونك اوتوماتيكمون ليبر او لا كونديسيون ديال جينيراتريس فيريفي. دونك اوتوماتيكمون ايت اون باز. دابا دونك l'exemple الثاني. دونك دون R3 E1 E2 E3 هذه هي لا باز كانونيك دو R3. عقلوا ليها دائما E1 E2 E3 لا باز كانونيك كنرمزوا ليها بي سي باز كانونيك دو R3. دونك غادي ناخذوا واحد 3 فيكتور. دونك فوالا على حسب هذا. دونك عندي دابا في ها هي الفيكتور الاولانيه. دائما لي فيكتور اللي كيعطيونا او تيقولوا لنا شوفوا واش سونتيل دي باز كنشدوهم وكنكتبوهم على يعني سو فورم ديال هادي. دونك كندير الكومبوزونط الاولى بورتي بار بحال هكا، بورتي بار او 1، الكومبوزونط الثانيه وتنكملوهم. هنايا كما كتشوفوا. دونك هنايا عندي غادي ندير واحد ابخي غادي. دونك دابا درت الفيكتور في، كاينه باقي دبليو في وكاينه يو. فوالا. دونك اشنو كندير؟ كنشد هذيك تنشوف دائما فاش من هذا فاش خدام، يعني ليسباس فيكتوريال فاش خدام كنشد هاد الفيكتور هادي عندي 3 كومبوزونط. كنكتب هاد الفيكتور هادي كنكتبها في هاد لاباز هادي. اش كندير؟ كنشد بيان سور دائما هاد لي فيكتور اللي تيكونوا هنا تيكونوا في R3. دونك اوتوماتيكمون اشنو المعنى ديال R3؟ عندها 3 كومبوزونط. دونك وتا انا هاد لاباز هادي راه حتى هي عندها 3 كومبوزونط. دونك كندير لا كومبوزونط الاولى بورتي بار O1 بلس لا كومبوزونط الثانيه بورتي بار O2 بلس لا كومبوزونط الثالثه بورتي بار O3. دونك هادشي اللي درت هنايا. دونك لا ميم شوز غادي ندير. دونك 3 O1 موان 1 هاد 1 هذا هو هذا. دونك موان 1 O2
بلس 4 او 3. الوغ مزيان. دونك دابا كتبنا هادو. دونك كتبت دابا في بهادي، كنكتبهم كاملين في هاد لاباز هادي. كنشد الكومبوزونت هادي بورتي باغ هادي بورتي باغ هادي بورتي باغ هادي، وتندير البليس بيان سور. دونك لا ميم شوز بالنسبه لهاد الفيكتور اي. دونك عطاوني دابا هما غادي يعطيونا ثلاثه تاع لي فيكتور ياك، ثلاثه تاع لي فيكتور، وغادي يقول لنا واش تيشكلوا لينا واحد اون باز. فوالا. دونك غادي نشدو حنايا هاد 3 فيكتور غادي نكتبوهم في هادي دائما. دونك هادي دائما معروفه هادي. دونك ابخي غادي نحسبو لو ديتيرمينون. فوالا. دونك غادي نشدو عاوتاني الفيكتور الاولانيه ندير بيان سور لو ديتيرمينون راه بحال هكا غادي نديرو. دونك بحال هادي اللي كاينه هنايا. الوغ هنايا كاين واحد الغلط بالنسبه لهادي، ما غاديش نديرو فيها موان. دونك 1 موان زان كنت درت فيها 1 موان زان موان زان. دونك لا، هنا نديرو بليس، وتا هنايا غادي ندير بليس، وبيان سور تا هنايا غادي خاصني ندير بليس. الوغ دابا غادي نحسب هاد لو ديتيرمينون. بيان سور هنايا غادي باش يسهل علينا الحساب غادي نشد هادي. دونك غادي نشد هاد اللين هذا 1 باردون لا لين 3 نديها بلاصه لا لين 1، وغادي نجيب هاد لا لين هادي لهنايا. دونك غادي يتبادلوا. الوغ هنايا باش يكون عندنا صحيح خاصنا ضروري نخرجوا واحد لو موان. دونك ملي كنبدلو هاد لا لين هادي بلا لين بهاد لا لين هادي، دونك كنبدلو بلاصه ديال هادي هادي. دونك فوالا كتشوفوا هادي جبتها لهنايا وهادي جبتها لهنايا. دونك هنايا 3 موان زان 4 باردون، هنايا ماشي 1. دونك هنايا هاد 4 هادي هنايا غادي ندير 4. الوغ فوالا. دونك 3 موان زان 4 هاد لا لين 1 جبتها بلاصه هادي. دونك اوتوماتيكمون خاصني نخرج واحد لو موان باش يخرج ليا صحيح، حيت الا ما خرجت لو موان غادي يخرج ليا باردون غلط، غادي يخرج ليا غلط. دونك هنايا غادي ندير هادي، وبيان سور دابا غادي اشنو غادي ندير، غادي باش نحاول نبسط هادشي غادي ندير لا لين 2 موان 2 فوا لا لين 1، وغادي ندير لا لين 3 موان 3 فوا لا لين 1. الوغ فوالا هنايا دونك درت لا لين 2 موان 2 فوا لا لين 1. دونك 2 موان 2 وهنايا 1 موان 2 فوا هادي. دونك بيان سور غديروا الحساب غادي تلقاو هادي، تلقاو هنايا 0 3 0، وهادي غادي ديروا لا لين 3 موان 3 فوا لا لين 1 وغادي توضعوها هنايا. دونك دابا هادشي هذا ساهل. دابا دونك غادي ندير هكا وغادي ندير 3 في هادي. بيان سور هنايا راه نسيت هاد لو موان، دونك هاد لو موان غادي نديرها هنايا. دونك 3 فوا هادي موان هادي فوا هادي، دونك غتعطيني موان 3. دونك موان 3 ديفيرون دو 0. الوغ هنايا كنلقاو هادشي هذا كنحسبوه، هادي كتحيد تبقى ليا موان. دونك هادي في هادي موان هادي في هادي كتعطيني موان 3 ديفيرون دو 0. دونك هاديك لا فامي يو في دبليو في ايت اون باز دو ار 3. دونك غادي ندوز لواحد المثال الاخير. الوغ دونك تيقول ليا دون ار دو اكس. بيان سور اشنا هو هذا الرمز هذا؟ هو ليسباس فيكتوريال دي بولينوم دو دوغري انفيريور او ايكال ا 2 اللي هو دونك ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. هذا هو لا فورم جينيرال ديال لي بولينوم اللي كاينين في هذا ليسباس فيكتوريال هذا. دونك ميني دو لا باز. دونك هنايا لا باز ديال هذا اللي هو 1 اكس اكس كاري. دونك عقلوا على هادشي هذا. دونك عطاني 3 بولينوم، عطاني واحد البولينوم بي ايتيكال 1 دونك كونستانت، لو بولينوم كونستانت. هنايا كيو ايكال اكس بلس 1، وهنايا ار ايتيكال 1 بلس 2 اكس بلس اكس كاري. وبيان سور هادي نقدروا نكتبوها على الشكل ديالها المعمل اللي هو 1 بلس اكس لو تو او كاري. دونك اشنو دابا غادي ندير باش نحسب ليها هذا ديالها لو ديتيرمينون؟ غادي نكتب هادي على لا فورم جينيرال. دونك هادي غادي نكتبها في هاد لا باز، وهادي غادي نكتبها في هاد لا باز، وهادي غادي نكتبها في هاد لا باز. الوغ دابا دونك هاني كتبتهم في هاد لاباز هادي. اشنو كندير باش نكتبهم في لاباز؟ كنشد هادي، كنشد هاديك بي اللي هي ايكالا 1، كنحاول نبين هاد لي هادو. دونك اشنو المعنى ديال نكتب واحد الفيكتور في لاباز؟ يعني هادي مثلا هاد بي اللي هي ايكالا 1، دونك غادي نكتبها سو فورم في هاد لاباز هادي. دونك لاباز هي 1 اكس اكس كاري. دونك هاد 1 اكس اكس كاري خاصها تبان ليا هنايا. فين هي؟ ها هي. دونك 1 اكس اكس كاري، وهنايا بيان سور كاين 0 0 بيان سور باش نجبد، حيت هاد لي كوفيسيون هما اللي تيهموني. فوالا هاد لي كوفيسيون هما اللي غادي نخدم بهم في هنايا. دونك حتى هنايا هادي كيو ايتيكال 1 بلس اكس. دونك 1 بلس اكس اشنو عندي الكوفيسيون هذا 1 اللي هو هذا، وعندي اكس الكوفيسيون ديالو 1، وعندي ما عنديش اكس كاري هنايا دونك درت ليه 0. دونك 0 فوا اكس كاري. دونك دائما كنحاول نكتب هاد لي بولينوم هادو كنحاول نكتبهم علاش على لا فورم ديال هادي. دونك كنحاول نكتب البولينوم في هاد لاباز هادي. هذا هو المعنى ديال نكتب واحد البولينوم في واحد لاباز. فوالا.
وبيان سور هادي معطياني 1 بلس 2 اكس بلس اكس كاري. دونك هادي مكتوبه ديجا اصلا في هاد لاباز. دونك اشنو هو تكتب ليا في هاد لاباز؟ يعني نلاحظ هاد لاباز كاينه. فوالا. دونك مثلا سيبوزي يكون كانت هنايا جوج مثلا، دونك كون كانت هنايا جوج غادي تولي عندي هنايا، دونك غادي تولي 2 فوا 1 بلس 2 اكس بلس اكس كاري. وبيان سور عاوتاني دائما تتبقى عندي هاد لاباز هادي دائما. دونك ها هي كتشوفوها هنايا 1 اكس اكس كاري 1 اكس اكس كاري 1 اكس اكس كاري. دونك دائما خاص ضروري تبقى عندي. هذا هو المعنى ديال نكتب واحد البولينوم في لاباز. دونك دابا غادي نجي نشد هاد لي كوفيسيون هادو 1 0 0 نكتبوهم هنايا، 1 1 0 نكتبوه هنايا، هنايا 1 2 1 نكتبوه هنايا. الوغ من بعد ما كتبتهم عندي هنايا 1 0 0 ها هو كتشوفوه ياك. دونك ها هو 1 0 0 كنشد هاد لي كوفيسيون هادو كيتعتبروا لي كوفيسيون. هنايا شنو كاين؟ كاين 1 1 0 كنشد لي كوفيسيون ديال هاد لي زيكس وهنايا تيكون واحد، وهنايا 1 2 1 اللي هي ها هي هادي. دونك 1 2 1. دونك دابا هاد ديتيرمينو هذا غادي نحسبو. دونك بيان سور الا حسبتو غادي تلقاو فيه 1 ايتيغال 1 و 1 راه ديفيرون دو 0. دونك اوتوماتيكمون هاد لي 3 بولينوم راه كي دايرين، دونك راهم سون دي باز. الوغ قلت لكم سون دي باز ياك؟ لا ماشي دي باز، يعني راه باز وحده. هادو كاملين كتعتبروا باز وحده. بي و كيو ار ايت اون باز دو ار دو اكس. فوالا. دونك بحال هكا كنمونطريو على هادو. دونك جيسبيغ انني وصلت لكم. دونك هادو كاملين بي و كيو ار هادو كاملين كتعتبروا اون سول باز. فوالا دو ار دو اكس. دونك جيسبيغ انني قدرت نوصل لكم. بالتوفيق الجميع.